بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. إذا نواصل مع دروس الاهتزازات دائما مع لو 5e chapitre sur les oscillations des systèmes forcés. وإنما هذا المرة رانا مع les excitations de type déplacement. كنا شفنا la réponse à l'excitation de type déplacement، شفنا le facteur de transmissibilité، شفنا la force transmise، والآن راح ندو une application. هذه الابليكاسيون تاع اليوم هي عبارة عن عندنا ان فييكول سيارة عندها لا سسبونسيون تاعها، عندنا العجلة هنايا، دقيقة ندير اللازر هذاك، تمشي بسرعة تاع في كيلومتر بار، من بعد يعطوها لنا، وعندي طريق متموج والارتفاع إيكغيك. دونك لما تمشي السيارة في هذا الطريق راح تمبوزي ان ديبلاسمون على لا رو، يكون ان ديبلاسمون سينوزويدال بسبب الشكل نتاع الطريق، وهذا الديبلاسمون اللي تكريه لا رو في العجله بدوره يكري ان ديبلاسمون تاع السياره تاع لا ماس هذه. اذا احنا هذا باش نقدروا نمثلوه بان سيستم ماس روسور. هاد لي دو روسور راهم اون باراليل، دونك نقدر نجمعهم كا سور 2 كا سور 2 يعطوا لي كا. لامورتيسور تاعي مازالو هنايا. طريقة نحوها نمثلو بلي عندنا اون باز وعندها ان ديبلاسمون امبوزي على باز يساوي y سينوس اوميغا دو تي. دونك هنا واش قلنا في لينونسي؟ لا فيغور مونتر ان موديل سامبل دو فييكول اوتوموبيل capable de vibrer verticalement lors d'une conduite sur une route accidentelle. Le véhicule a une masse de 1200 kg. Le système de suspension a une constante de rappel de 400 Newton par mètre et هنايا un rapport d'amortissement. ماشي un coefficient d'amortissement. Un rapport d'amortissement xi est égal à 0,5. Si la vitesse du véhicule est de 20 km par heure, déterminez l'amplitude des vibrations du véhicule. وهذه بعد نشوفوا باللي حتى سرعة المتحرك عندها علاقة مع شدة الاهتزازات. إذا اللي على هذيك اللي يعطوا لك النصائح كي تلحق الممهل، ولا كي تكون طريق معوجة تلقى بلاكات تقول لك تمشي 30، تلقى 40، تمشي 50، كلشي مدروس. Déterminer l'amplitude des vibrations du véhicule. Sachant que la surface de la route varie d'une manière sinusoïdale avec une amplitude de 0,05 mètres et une longueur d'onde de 6 mètres. و la longueur d'onde عندها المفهوم تاع لا بيريود بالنسبة للمسافات. إذا في الزمن نهضروا على اون بيريود، زمن دورة واحدة، وفي لا لونغور دوند هو كيف زمن وكأنه تموج واحد، وإنما نهضروها في المسافات. قول الموجة في المسافة بالمتر والدور بالثواني. إذا هذه هي أول حاجة. احنا الزعامة واش لازم نعرفو؟ لازم نعرفو هذه إيكغيك عطاوها لنا خلاص 0,05، بقات لنا أوميغا. أوميغا هذيك فاش نقدروا نجيبوها؟ لازم نستعملوا دو انفورماسيون. الجماعة اللي قرات الأمواج في الليسي ولا هم يعرفوا لا لونغور دوند. إذا لازم لي السرعة تاع الانتقال هنا، هذه السرعة، ولازم لي طول الموجة. طول الموجة والسرعة يسمح لي باش نخرج لا لونغور دوند. إذا la fréquence de l'excitation de la base peut être trouvée en divisant la vitesse du véhicule par la longueur d'un cycle de rugosité de la route اللي هو la longueur d'onde. إذا أوميغا تساوي 2πf وتساوي 2πv sur L، v sur L، وتساوي 2πv فوا 1000. حولناها للمتر، ما تنساوش كانت عندنا كيلومتر، حولناها للمتر على 3600 باش نحولوها للسكوند فوا سور لا لونغور دوند معناه سور 6، وتخرج لي 0 بريسك 0.3 راديو بار سكوند. اذا بهذه الطريقه قدرت نخرج اوميغا، جبتها بالطريقه نتاع 2πf. اف واش تساوي؟ لا فيتاس سور لا لونغور دوند. Pour une vitesse de 20 km par heure، لا بولساسيون تاع الطريق راح تكون 5
دونك اشاك فوا تتبدل لا فيتاس اشاك فوا تبدل لا بولساسيون. واش تقدر تخيل هنا؟ تخيلوا معايا انت راك تمشي بسرعه تعطي لك اوميغا تساوي اوميغا زيرو، تتقلب فيبري لانفيني، تطلع لانفيني وتهبط. لو طيح في اون بولساسيون دو ريزونانس، لو كان راك تزيد في السرعه تاعك او ممكن تنقص كل سيستم وكيفاش، المهم لو طيح في سرعه تعطي لك اون بولساسيون دو ريزونانس، انتهت النهايه نتاعك. لهذا سرعه المتحرك وان كان هي افقيا عندها علاقه مع الاهتزازات عموديا. اذا حنا بور لا فيتاس اللي عطاونا 20 كيلومتر بار اور عندي اوميغا تاعي تساوي بريسك 5.32 راديان بار سكوند. دوكا نروحو نحسبو لا بولساسيون بروبر نتاع السيستم، نروحو نحسبو لا بولساسيون بروبر اللي هي كا سور 1، لا راسين دو كا سور 1. دونك انا عطاو لي كا، عطاو لي 1 نلقاها 18. اذا اخواني الكرام ايفيتي تمشي بون فيتاس، عفوا شديت ستيلو نسيت بلي مانيش في الكور، ايفيتي تمشي بون فيتاس، ايفيتي تمشي بون فيتاس تعطي لك اوميغا ايتيغال اوميغا زيرو، لانه هذه تعطي لك ار ايتيغال 1. وشفتوا مقبل ار ايتيغال 1 واش معناها؟ شفتوا ار ايتيغال 1 واش معناها؟ خاصة اذا كان لو تو دامورتيسمون ضعيف بزاف، دونك طيحوا في مشكل اكبر. اذا بعد ما حسبنا اوميغا زيرو نقدر نحسب لو رابور ار ونلقاه ايتيغال 0.31. 0.31 اخواني راهو اكبر من راسين دو 2. ان لم تخني الذاكره دقيقه برك نفتح كالكيلاتريس نحسب راسين دو 2 نسيتها انا شحال 2 لا راسين لا عفوا راه اصغر من الراسين، لا راسين 1.41. دونك راهو اصغر من الواحد، ماشي حتى اصغر من راسين دو 2، راهو اصغر من الواحد. وكنا حكينا على هذا اصغر من الواحد. بعد ما عرفنا ار اذا نقدر نحسب لو رابور دو ترانسميسيبيليتي. علاش نحسبه؟ لانه ايكراك عندي اذا عرفت تي دي وعندي ايكراك نقدر نحسب ا. هذه الفلسفه نتاعي. ايكراك عطاوه لي 0.05، انا نحسب تي دي. اين فوا عندي تي دي نقدر نحسب ا. اسكو نقدر نحسب تي دي بلا ما نعرف ا؟ نعم، لانه كسي عطاوه لي 0.05 ولا 0.5 ما شفتش في لونسي. ار عندي كسي عندي، دونك كل نقدر نحسبه ونلقى الترانسميسيبيليتي 1.1. على بالكم واش معنى 1.1؟ واش معنى 1.1؟ معناه الديبلاسمون اللي راه يدخل لهنا السيستم يفيبري اكثر منه. معناه انت اذا كان عندك ان ديبلاسمون تاع 0.05 ديروا فراسكم باللي لا ماس راح تفيبري اكثر. ونلاحظوها هنا لما عندي ا سور ايكغيك يساوي 1.1، دونك ا يساوي 1.1 في ايكغيك، هذه كانت 0.05 اللي يخرج لي 0.055. وهذه ما تساعدناش. مثلا cela indique qu'une bosse de 5 cm sur la route se transmet de 5.5 cm au châssis. معناه اون دودان تاع 5 سنتيمتر برك تخليك انت الفوق تفيبري ب 5.5. وحنا نتمناو انه اون بوس تاع 5 سنتيمتر انت تهتز 2 سنتيمتر او 1 سنتيمتر. دونك لازم لو رابور هذا يكون اصغر من الواحد. اي او باساجي مام السائق بيان سور كي ساشي لو ساشي شاسي وانا قلت شاسي فيبري ب 5.5 سنتيمتر، لا فواتور تفيبري، السائق ثاني فيبري بنفس الطريقه. حنا ماذا بينا الراحه نتاع السائق بالنسبه لي ميكانيسيان. دون لو كا بريزون لو باساجي ريست المهم يحس ان موفمون امبليفي، مضخم، يعني دخلت 5 خرجت 5.5. اذا يحس له مضخم كثيرا. اذا درنا ابليكاسيون انتيليجونت مليحه وريال. قلنا لو طرافاي افير. عندكم اون ماشين لورد
pesant 3000 newtons repose sur une base résiliente. La flèche statique, la déviation statique, les gamma de la fondation due au poids de la machine est 7,5 cm. On observe que la machine vibre d'une amplitude de 1 cm lorsque la base de la fondation est soumise à une oscillation harmonique à la fréquence propre non atténuée du système avec une amplitude de 0,25 cm. Le coefficient d'amortissement de la fondation, l'amplitude de la force dynamique sur la base, l'amplitude du déplacement de la machine par rapport à la base. ماذا بيا إن شاء الله التمرين هذا تحلوه وترسلوه لي في البريد الإلكتروني باش نعرف واش فهمتوا واش ما فهمتوش، ونعرف أيضا النقاط اللي بقات غامضة باش نركز عليها في فيديوهات قادمة إن شاء الله. إذا إلى درس آخر إن شاء الله في ليزيكسيتاسيون دو تيب أكسيليراسيون نهضروا عليهم إن شاء الله. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.